حلوة اليوم لعشاق الجوز والكراميل، تجي بنينة مرملة. هاد الوصفة ما تلقاوش خوتها، يعني تجي مخالفة، وصفة يعني من اختراعي. toujours انا نحب نبدل على الناس. اول حاجة نسبق نديرها هي la base التحتانيه اللي هي عبارة عن sablé breton بالجوز. نحتاجو فيها 150 غرام تاع مارغرين طريه، 80 غرام تاع الزيت، بيضة وصفاري، 100 غرام تاع الجوز ماشي محمص بين قوسين، 130 غرام تاع sucre glace، ونطمو ب la farine. بالنسبة la farine الكمية راح نقولها لكم، يعني ماشي كيما العادة نقول لكم نطمو حتى هاد الوصفة نحتاجو فيها 400 غرام تاع الفرينة فقط، ماشي اكثر وماشي اقل، وكيس خميره الحلويات عذرا يعني ال sachet، ورشه تاع الملح اكيد اللي نحتاجوها في كامل الوصفات. استعملت انا هاد ال moule يتباع في كامل المحلات. هذا ال moule تقدروا ديروا فيه سنيكرز ولا كيما حبيتو. الكاطو هذا انا ما نسميش سنيكرز على خاطر ما فيهش الكاوكاو. اذا نتوما ما قدرتوش على الجوز تقدروا ديروا نفس الوصفة سواء في la pâte ولا من الفوق ديروا بالكاوكاو محمص وتجيكم اكثر من رائعة. هنا كنت بالعاني قست، شفت حتى من حبيتها ما حبيتهاش عالية بزاف، ورحت وزنتها، كي وزنتها لقيتها 25 غرام. ايا شكلتهم قاع داخل ال moule وطيبتهم على 170 درجه حتى تشوفوهم تحمروا لكم من تحت. la pâte اللي قعدت لي زدت لها الفرينة فقط وفتحتها باش نطيبتها هكاك، ومن بعد نرحيها ونديرها في البنيون باش ما تروحليش خسارة. هنا بالنسبة للنسلي راني ندير نسلي كراميل ماشي توفيا وماشي اي، تقدروا ديروا توفيا هذيك اللي تجي حاكمه روحها، mais انا استعملت نسلي كراميل تاع الجزائر هذيك la marque تاملي. على بالي بلي حتسقسوني في les commentaires. بالنسبة لل glaçage استعملنا الشوكولاتة اللي اكيد انا وانتم كاع نحبوها اللي هي شوكولاتة الوجدان. ذوبت كما راكم تشوفوا 250 غرام، هنا كانت عندي ناقصه شوية هذيك تاع، نتوما ديروا 250 250 باش تكفيكم الكمية هذه كامل. وشوفوا لي كي ذوبتها la brillance اللي تحصلت عليها ما شاء الله، وشوفوا لي ثاني باللي خفيفة ماشي ثقيلة، يعني تساعدكم في ال glaçage وما évitيو ديروا الشوكولا تكون ثقيلة على خاطر هذاك الجوز ما يبان لكمش، تسمى هذوك الحفر وهذاك الشكل تاع الجوزه تخبيه لكم. تسمى الا تحصلتوا على شوكولا تكون ثقيلة لازم تخففوها بالزيت. هذه هي، خبطوا très bien باش كيف كيف تهبط لكم الزيت. ديروها فوق papier cuisson حتى تقطر، ما ديروها في les dentelles les caissettes. بالنسبة les dentelles رقم 4.5 واقيل، ولا les caissettes رقم 10. من فوق تجي croustillante، من الداخل تجي fondante، تجي روعه، ننصحكم بها. واكيد اكيد انا وانتم كاع نحبوا النسلي كراميل. شوفوا لي الخليط تاع النسلي مع الجوز جا قنبلة وجا بزاف بنين. اذا سييتوا الوصفة ما تنساوش تقولوا لي واش رايكم فيها وتخلوا لي تحت في التعليقات. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، كما العادة استناو مازال عندي وصفات واحدة اخرين. مع السلامة.